ايه ده؟ ايه يا جدعان؟ ايه القرف اللي على الصبح يا عم؟ هات منديل. يا عم انا عندي بول. عندك برد تموتنا؟ غصب عني. فين صاحب المكان يا جدعان؟ انا اسف يا عم، اسف يا جدعان. انا عملت حاجه؟ اصل عارف مؤاخذة يا كابتن. مؤاخذة يا كابتن. خليك فيها المؤاخذة. مؤاخذة خلاص بقى. آه. يا عم انت ما بتفهمش. ايه يا عم بول؟ وبعدين؟ خلاص يا عم عندي بول. عندك ايه؟ بول. خلاص يا عم انا ولا عايز اغسل ولا عايز اتنقل يا عم. خلاص يا عم. يا عم خلاص انت بتدفع علينا وبعدين انا اسف. انا اسف يا جدعان والله. انا هعطس بعد كده كده. ها